هذاك الفيديو اللي درت على الازبال في تارودان جا المتلقي المتتبع الكرام بحال الا انني تندير مقارنة بين تارودان وبين لوس انجلوس. لا، هذه راه ماشي مقارنه، هذه وسيلة للتواصل مع المسؤولين باش توصل ال message ديالك، ياك؟ حيت ما عندناش طريقه حنا باش توصل ال message. من واحد ال commentaire جاني ديال راه حتى الا فيها الازبال، وب le vrai حتى الا فيها الازبال. ومشيت فكرتيني في واحد ال partie، واحد البلاصة ديما تيكون فيها الزبل، وانا نقول اجي حتى انا نصيفط message. هادشي اللي دابا، هذا ال message اللي بغيت نوصلوا لهاد الناس هادو في تارودان، اجي نوصلوا لهاد الناس اللي هنا في الي ونقول لهم راه هاد البلاصة فيها الزبل. داكشي اللي درت، دخلت لواحد ال site سميتو house.org، تكتب فيه تعرف شكون هو النائب ديالك. كتجي لهذا house.gov وتكتب هنا ال zip code ديالك، يقول لك شكون هو النائب ديالك. لورا فريدمان هي النائبه ديالنا. Hi، how are you؟ غادي نجي لها email me address lookup. وانت غادي قالت لك اسيدي ديري لها l'adresse. Okay، دابا هنايا اسيدي قالت لك خاصك تخلي ليها ايميل، اش هو المشكل اللي عندك، وغنخلي ليها هذا ال message اللي نتايا طرحتي اللعبة ديال الزبل هنايا في ميريكان والانترنت تقطع وال taxes راه طالعين، وغنقول ليها اشنو كديروا باش تحسنوا هادشي، ياك؟ انا اذا تاتي congressman، غندير لها dear congresswoman، like respond، غادي لها yes، thank you، your message has been sent. هذاك النهار شادين نسكر مع واحد خينا في ال commentaire تا ولا صادقين غادي نقيو لنا شارع. راه ضحك. قلب الكاميرا، انت عندك نهار الاربعاء غادي يجيو مع 6 ديال الصباح، 10 في الشهر. انت كاع البلايص اللي غادي نقيو، هادو هما ال alleys وهذا الشوارع، هادشي كامل. قال لك الا عندك شي حاجة ديالك personnelle محطوطة هنا حيدها ولا راه غادي يحيدوها لك. السلام عليكم. هذا هو الزبل اللي كاين في ال alley، هو هذا. Alors قال لك الا شي حاجة ديالك هنايا personnelle حيدها.